أن تشبع من دعوة لا يستجاب لها. وإخواتي في الله عزني الله وإياكم، الأخوات الكريمات رحمكم الله. هذا أول لقاء لدرسنا في مادة الأخلاق الإسلامية، والمقرر الذي يكون معنا هو كتاب تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. هذا الكتاب الذي بين أيدينا سيكون مقرر يعني معنا خلال هذا الفصل الدراسي بإذن الله تعالى. وهذا الكتاب كتاب متعلق بالآداب للعالم والمتعلم. وذلك يعني لماذا ندرس يعني هذا الكتاب؟ لأن الكتاب علمنا ونبهنا بقضايا الأدبية، بقضايا أخلاقية المتعلقة بآداب العلم. فالأدب مفتاح كل خير، وضياع الأدب نظير كل شر. إذا كان الطالب أو عالم ليس عنده أدب فهذا خطير على الآخرين. هل يمكن للعالم أن لا يكون عنده أدب؟ يمكن. إذا لم يتعلم كيف يكون عنده أدب؟ فلذلك آه، نحن في أحوج ما يكون إلى تعلم وتكسب الآداب الحسنة لنيل هذا العلم الشريف. فما تحلى أحد بالأدب في حياته إلا وانتفع به من خلق الله تعالى الكثير والكثير. ولا يعرف عالم في تاريخ الإسلام الزاهر انتشر علمه وذاع صيته وبورك له في دعوته وأعماله وجهوده إلا وكان له من الأدب نصيب وافر وقسط كبير. وقد عرفنا عدة يعني أهل العلم. أبو بكر رضي الله تعالى عنه، الخلفاء الأربعة، هؤلاء علماء الأجلاء وذو آداب، لأنهم تعلموها من مدرسة الرسول عليه الصلاة والسلام. فالأدب ليس هناك عالم انتشر علمه بين أيدينا إلا وهو قد تحلى بالآداب الجميلة. بخاري وأمثال هؤلاء الكبار شخصيات جهابدة لابد أن يكون عند هؤلاء من الآداب الكبير الوافر حتى وصل إلينا يعني هذا العلم. فهذا بلا شك يحدو كل طالب لأسمى المطالب، وهو علم الشريعة المبارك، أن يعمل على تهذيب نفسه. إذا نحن معشر طلاب العلم جدير بنا أن نهذب أنفسنا ونربيها بالآداب الشريفة التي ربنا تعالى سبحانه العظيم ونبينا الكريم صلى الله عليه وسلم. وإذا كان الخلق جميعا بحاجة ماسة إلى آداب الإسلام خاصة في هذه العصور، هذه الآونة، فإن العلماء وطلبة العلم هم أحق بذلك وأهل لها. يعني إذا كان الناس جميعا بحاجة ماسة إلى الخلق وإلى الآداب فكنا نحن جميعا معشر طلبة العلم أحق بذلك وأجدر بنيل ذلك وتعلم ذلك.
Dzalika li'anna ta'thira al-ulama wa talabatul ilmi 'ala an-nasi laisa ka ta'thiri ghairihim. Na'am, tabib lahu ta'thir 'ala an-nas wa qadi lahu ta'thir 'ala an-nas, lakin ta'thiru tullabil ilmi wa al-ulama 'ala an-nasi ablagh wa akhtar min ha'ula. Fa idza sami'na mushkilatan fi ma'hadin ma anna al-ustadz fi dhalikal ma'had fa'ala kada wa kada wa kada, madha ra'a an-nasu? An-nasu yattahimuna hadha ad-din mubasharatan. Lakin idza kana at-tabib 'indahu ishkal, asy-syurti 'indahu ishkal, al-adabi wal khuluqi, mukhalafat yani khuluqiyah, an-nas yaquluna hadha syai' yani laysa bigharib. Lakin idza kana ustadz عنده مخالفة الأدبية خلقية فالأمر خطير جدا جدا جدا. فلذلك نحن أجدر بأن نتحلى بالآداب الإسلامية. لماذا؟ لأن تأثير العلماء وطلبة العلم على الناس ليس كتأثير غيرهم على الناس. فإن صلح هؤلاء العلماء والطلبة فشل خير، انتشر الخير والنور والبركات. وإن كانت الأخرى يعني إذا كانت يعني هؤلاء العلماء والطلبة ليسوا على خلق كريم، بل هؤلاء على الشر، على الذم، على الخلق المذمومة، ماذا سيكون؟ عم الشر والظلام والفوضى الأخلاقية في القلوب والعقول، فانتشر الشر وعم البلايا والمصائب على الخلق. بسبب ماذا؟ بسبب يعني فساد أهل العلم. اليهود هؤلاء علماء لما كانوا فساق المجرمين، كيف تأثير شديد على الناس يعني. فلذلك الأمر يعني خطير جدا. فهذا الكتاب وهو تذكرة السامع والمتكلم الذي بأيدينا، فهذا الكتاب توجه بالنسخ والتربية إلى طائفة العلماء والمتعلمين الطلاب لكي يعلموا ما لهم وما عليهم ويأخذوا أنفسهم بآداب الشرع المطهر. يتعلم آداب الشرع الشريف. لماذا؟ لكي تزكو قلوبهم وتطهر نفوسهم وينتفع بعلمهم الخلائق الجمة، وينفع هذا الدين والمسلمين بدعوتهم إليهم. فخاصة نحن معشر طلاب العلم، ما أجدرنا نحن في هذا الزمان المؤلم بمثل تلك الآداب التي أهملها الكثير من طلاب العلم الشرعي اليوم. الله يوفقنا جميعا. نحن طلاب العلم نحن طلاب العلم اليوم ما عندنا اهتمام بالآداب كثيرا، لأن أكثر طلاب العلم اليوم اهتمامهم تجاه مهارات، تجاه سكيل، يعني مستعجلين في تحصيل العلم، يدرس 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 ويهملون جانب الخلق. نعم، هو يحفظ يحفظ يحفظ، لكن في القاعة يعني ينام ولا يهتم بالأستاذ. هذا ليس من الأدب. والسلف كانوا يتأدبون مع شيوخهم، كذلك الشيوخ كانوا يهتمون بطلابهم ويتأدبون بآداب العلم. فلذلك نافعوا وأفادوا الناس، أفادوا هذا الدين الحنيف الشريف. فهذه حالة الطلبة اليوم، ومن رزقهم الله عز وجل من العلم عندهم
قلة في هذا الآداب. فأهم الأمور عند هؤلاء هو طريق الطلب، هو طريق تحصيل معلومات، جمع الكتب، إلقاء دروس، محاضرات. إذا جاء الناس في المحاضرات يعني جمع كثير، فما شاء الله يقولون هكذا، ويظنون أن الدين يعني خطب على المنابر. فهذه الأشياء بغير أدب تضعف جدواه وتقل آثاره بين الناس. فهذا هو يعني لماذا ندرس هذا الكتاب الذي ألفه بدر الدين ابن جماعة رحمه الله تعالى، يعني أن الآداب مهم، أن العلم بلا أدب أمره خطير. فحبذا نحن أن نتنبه ونركز على قضية الآداب في طلب العلم تركيزا بالغا. ثم بعد ذلك نتعرف على مؤلف هذا الكتاب وهو بدر الدين ابن جماعة الكناني رحمه الله تعالى. بدر الدين هذا ابن جماعة هو نسب إلى جده الرابع، فهو محمد بن إبراهيم بن سعد الله بن جماعة بن علي بن جماعة بن حازم الكناني الشافعي. لقبه بدر الدين، وهو ابن جماعة. ابن جماعة هذا لقب لأسرة كاملة. أي واحد في هذه الأسرة قيل أنه ابن جماعة، وبدر الدين ابن جماعة هذا واحد من هؤلاء ابن جماعات. دل بأن هذه الأسرة أسرة فاضلة، وأن هذه الأسرة أسرة علم وفضل، لأن أولادها أصبحوا علماء المكرمين بين الناس، وكل واحد منهم يقال أنه ابن جماعة. مثل أهل قرية في موريتانيا كلهم يقال أنه شنقيطي تكريما، وكل شنقيطي يحفظ القرآن بالإتقان منذ الصغر. هذه عادة يعني آه، معهودة عندهم. وكذلك ابن الجماعة هذه أيضا يعني أسرة يعني عالمة، كل واحد من هذه الأسرة قيل أنه ابن الجماعة. وبدر الدين ابن الجماعة هذه الذي نحن بصدد تأليفه وأحد يعني مصنفاته، هو أكبر أكبر وهو الرأس أسرة ابن الجماعة. هؤلاء النفر من العلماء كلهم ابن الجماعة، وبدر الدين ابن الجماعة هذا هو أكبرهم وأشهرهم وأكرمهم وأشرفهم. وولد ابن الجماعة بدر الدين في مدينة هماه في سوريا، اليوم نعرف هذه المدينة، سنة 639 بعد الهجرة. وقد تسنى لبدر الدين أن يعيش في كنف أبيه برهان الدين إبراهيم. أبوه إبراهيم لأنه محمد بن إبراهيم بن سعد الله بن جماعة، فهو عاش في كنف أبيه، وأبوه أيضا عالم كبير. فعاش فعاش في الحياة العلمية الراقية مع أبيه. كيف ذلك؟ لأن أباه كان فقيها
mutasawwifan muta'abbidan muraqiban lillahi ta'ala fi halihi wa maqalihi wa huwa syekhul bayaniyah fi zamanihi. Idan Badruddin Ibnu Jama'ah yani ala tasawuf. Nah, mutasawwif lakinnahu nafa'an nas wa afadan nas fanahnu nastafidu minhu wa syaikhuhu Jamaluddin Ibnu Malik sahib Alfiyah Ibnu Malik aidan huwa laisa bi salafi wa sufi aidan fanastafid yani wa hakada as-salafiyun hum ansafun nas yani fi hadha zaman ya'khudh al-ilm mimma nabagha ilmuhu wa tarasakh ilmuhu wa nafa'an nas wa أفاد الناس فنحن نأخذ يعني من الجميع ما دام فيه نفع للإسلام والمسلمين. فهذا أبوه كان فقيها متصوفا متعبدا وهو شيخ البيانية. شيخ البيانية هو عبارة عن بيانية، هذه عبارة عن مدرسة في الشام في ذلك الوقت، وهو شيخه يعني لغة الشيخ في بلادنا يقال أنه كياي، لأن كياي هذا هو الذي لازم المعهد، يسكن في المعهد، يعيش مع الطلاب في المعهد، فيقال هذا كياي هذا المعهد. كذلك شيخ البيانية هكذا، هو شيخ البيانية بمعنى هو يعني كياي لتلك المدرسة في زمانه. فنشأ بدر الدين على طريقة أبيه. نعم، متصوفون عندهم طرق كثيرة، طريقة نقشبندية، طريقة يعني طرق يعني كثيرة، طريقة كذا شاذلية، طريقة يعني الزهرانية وإلى غير ذلك من الطرق الكثيرة في التصوف. وبدر الدين ابن جماعة على طريقة أبيه محمولا على جناح العلم والتصوف سنوات عمر مديد. وأسماء شيوخه كثيرة جدا، سواء كان الشيوخ في حماد أو في دمشق أو في القدس أو في القاهرة، لأنه عاش في هذه المدن أربعة بين الشام ومصر مترددا. منهم جمال الدين بن مالك ابن مالك صاحب ألفية بن مالك. صاحب ألفية بن مالك يعني هذا الرجل الزاهد جزاه الله عنا خيرا، درس علم النحو ولا أحد يعني يرغب في دراسة علم النحو، ففتح بابنا في ذاته وعلم ورفع صوته وبلغ هذا الدين المهم هذا قد بلغ مخلصا ذلك لله تعالى، فنفع الناس وانتفعنا به حتى هذا اليوم. لا يوجد أي معهد إلا وهو يحتاج إلى كتاب ألفية. سبحان الله يعني. هكذا أهل العلم في السابق كانوا يهتمون بماذا بالعلم اهتماما بالغا جدا. وكذلك من شيوخه القاضي تقي الدين ابن رزين الحموي. وطبعا القاضي هو فقيه في ذلك الزمان، لا يمكن أن يكون قاضيا إلا وهو فقيه يعني. بخلاف يعني القضاة الذي عندنا اليوم في بلادنا، هؤلاء ليسوا بفقهاء. وكذلك من شيوخه مسند الشام ابن أبي اليسري وابن عزون وابن مسلمة وابن قسطلاني أيضا، يعني هو من جملة شيوخ بدر الدين ابن جماعة. صوت من هذه؟ طيب نواصل هذا الدرس.
Falamma atamma Badruddin tahsilahu al-ilmi dhahaba yudarris insarafa ila tadris wa ila al-ifta wa hakadha sya'nu talabatil ilmi idan tahu min ad-dirasah yatawajjahuna ila at-tadris liyastafid wa yanfa' al-akharin lianna at-talib idza ta'allam ilm thumma tarakahu fa innahu la yastafid yani la yastafidu syai'an mimma ta'allamahu tilata julusihi fi uh, al-qasr al-ilmi fi ay makan fi ay makan. Fadhahaba yudarris wa ansarafa ila al-ifta faqad dzukira annahu kana yudarris bil Qaymariyah fi Dimashq. Yani abuhu Syekh yani al-Bayaniyah fi Hamad wa huwa yani yudarris fil madrasah ismuhu madrasah Qaymariyah. Yani al-ma'ahid ala syakl yani pondok pesantren al-madaris yani Islamiyah ala syakl pondok pesantren. Hadza faqat yani fi Indonesia wa bilad yani syarqiyah al-Hind wa Thailand wa Janub Syarq Asia. Amma fi bilad Syarq al-Awsat yani la yujad hada bal yani madaris yani Islamiyah hakada منذ زمان منذ زمان هكذا الشكل يعني المدارس وهذا اليوم أيضا يعني على هذا الشكل وأنه أفتى في سن مبكرة ولما عرضت فتواه على الشيخ محي الدين النووي ماذا قال النووي استحسن ما أجاب به ابن جماعة دل على عمق وعلو رتبة علمه عند أهل العلم المعتبرين. أما السبكي صاحب طبقات الشافعية كبرى وسبكي هذا أيضا هو أحد تلامذة بدر الدين ابن جماعة فقد ذكر أنه ذو عقل لا يقوم أساطين حكماء بما جمع فيه وكفى بالسبكي شاهدا على فضل بدر الدين ابن جماعة. وأيضا هذا دل على علو منزلته العلمية قول من السبكي رحمه الله تعالى وهو أحد يعني تلامذة بدر الدين ابن جماعة. وقد انتدب ابن جماعة إلى القضاء والخطابة في القدس ودمشق والقاهرة وبقي قاضيا للقضاة في مصر وحدها 25 سنة. نعم يعني عمره طويل بلغ يعني أكثر من 90 سنة يعني عمره عاش طويلا وكان قاضيا في مصر لمدة يعني 25 سنة. ولما استغنى لم يأخذ عن القضاء أجرا معلوما. يعني بدر الدين ابن جماعة لما كان غنيا لا يحتاج إلى المال ماذا فعل؟ لا يأخذ الأجرة من الدولة على قضائه. وهذا أيضا نحن يعني نكون على هذا الشكل ندرس في أي مكان إذا كان عندنا مال كثير لا نحتاج أن نأخذ الأجرة من تلك المدرسة بل ندرس هؤلاء الطلاب مجانا لأنه هو الأصل. لكن إذا كان ما عندنا دخل أو معيشة إلا من تدريس فقط ما عندنا حل إلا قبول يعني المكافآت والرواتب هذه. وإلا فالأصل ندرس مجانا هذا الأصل ندرس طلاب مجانا هذا هو الأصل. وكان الشيخ عبد المحسن عباد حفظه الله تعالى ورعاه وهو شيخنا في المدينة شيخ المحدثين في المدينة درسنا في الجامعة الإسلامية أيضا مجانا سبحان الله. جلس في الحرم النبوي درس الحديث في كتب 6 لمدة أكثر من 50 سنة واستقام عليه بارك الله يعني في عمره ونفع الناس يعني. وكان يعني بدر الدين ابن الجماعة يعني على هذا الشكل لما استغنى
lam ya'khud 'alal qada'i ajran ma'luman muqtadiyan bi syaikhihi Taqiyuddin Ibnu Razin Al-Hamawi wa yabdu anna ajmal ayyamihi fil qada' kanat fi Dimashq wal Quds haitsu kana ba'idan an markazi sultah aminan ala dinihi saliman minal kaidi wal hasad wa kathiran ma kana al-qudat yata'arraduna lil azli wan naql bisabab wuqufihim ila janibil haqq wa adam istijabatihim li ahwa' salatin wa as-salatin aglabuhum hakadha ala hadha الشكل يجبرون القضاة بأن يقضوا على حسب يعني هواهم ومرادهم والقضاة في ذلك الزمان أكثرهم علماء ولذلك أكثر يعني القضاة في ذلك اليوم يخالفون مرادات وأهواء السلاطين بخلاف القضاة اليوم في بلادنا هؤلاء يعني جنود السلاطين يحكمون على مرادات السلاطين في هذه الأيام الله المستعان يعني وقد يعني أكسبته حياة القضاء الطويلة لأنه كان قاضيا لمدة طويلة علما لا يندب معينه وخبرة واسعة في دنيا الناس وفهما عميقا لفنون الرواية والدراية فانصرف يؤلف الكتب في قواعد الحكم والأحكام الفقهية كذلك ألف في أصول البحث والمناظرة وكذلك في التربية ولربما نظم الشعر ليزيح يعني عن صدره معتلجا أو وجدا منبعثا حتى كف بصره إذا في آخر عمره ذهب بصره وأصبح كفيفا ضريرا وثقل سمعه لا يسمع جيدا لأنه يعني قد ناهز أكثر من 90 سنة فأعفى نفسه من القضاء ترك القضاء في آخر عمره لماذا؟ لأنه لا يبصر ثم هو أيضا ضعف سمعه وهذا يسبب يعني سبب في عزل نفسه عن القضاء إلى أنه لم ينقطع عن التدريس واصل في التدريس لأن التدريس يعني لا يحتاج إلى البصر وإلى السمع المهم يبلغ ما يعني ما عنده من العلم وكان بيته المطل على نهر النيل موئلا يقصده أهل العلم والأدب ويسمعون ويتبركون لأن التبرك هذه من عادات التصوف يعني في وقت في أي قرن من القرون يعني إلى أن وفاه الله عز وجل سنة يعني 733 توفي في هذه السنة إذن هو يعني ولد في كم ولد في 639 وتوفي في 733 إذا عاش 94 سنة ودفن بالقرافة في القاهرة قريبا من مقبرة الإمام الشافعي رحمه الله تعالى وكانت جنازته جنازة حافلة هائلة تبعه الناس يعني كثير جدا وقد تعاقب أبناؤه وحفادته من بعده على خطابة المسجد الأقصى وإعادة المدرسة الصلاحية في القدس والقضاء في مصر والشام أكثر من قرن ونصف من الزمن وكلهم يعرف باسم ابن جماعة يعني هؤلاء يعني الأولاد والأحفاد كلهم يعرفون باسم ابن جماعة مثل اليوم أولاد وذرية الشيخ محمد بن عبد الوهاب يعرفون بآل الشيخ كذلك هؤلاء يعرفون باسم ابن جماعة
Amma talamidatu Badruddin ibnu Jama'ah yani rahimahullah ta'ala fanakadu la nuhsi lahum adadan likathrati adadihim walakin yakfi an nadkur al-Musnid al-Kabir Burhanuddin Syami wa Abdul Wahhab As-Subki wa huwa sahib yani tabaqat Syafi'iyah al-Kubra wa Abdul Aziz bin Jama'ah qadil qudat fi Misr wa Syam faladatu kabidihi wa qurratu ainihi hadha ibnuhu wa asma kathira jiddan min talamidatihi la nuhsi lahum adadan kam haula mimma dala ala uluwi rutbati wa manzilati Syekh Badruddin ibnu Jama'ah wa ilaikunna jami'an nandur fi maqalati ahli ilmi fi Badruddin ibnu Jama'ah rahimahullah ta'ala qala Subki fi haqqi syaikhihi Badruddin ibnu Jama'ah mada qala qala Subki muhaddithun faqih yani Badruddin muhaddis faqih yani huwa aidan mutqin fi ilmi al-hadith kadhalika huwa aidan faqihun du aqlin wala yaqumu asatinul hukama bima jumi'a fihi wa qala as-Safadi kana qawiyal musyarakah fi ulumil hadithi wal fiqhi wal usuli wat tafsir khatiban tamas syakli da ta'abbudin wa awradin qawlu as-Safadi hada wa man la ya'rif yani as-Safadi rahimahullah ta'ala ahad ini ulama yani kibar ماذا قال الصفدي هنا كان قوي المشاركة في علوم الحديث إذن هو ده اهتمام بعلم الحديث والفقه والأصول يعني أصول الفقه يعني من أصعب العلوم يعني أصول الفقه كذلك تفسير خطيبا تام الشكل يعني مظهره كامل يعني جميل ونظيف ذا تعبد هذا أيضا وصف يعني عظيم لماذا؟ اليوم نحن معشر طلاب العلم يعني نحن كسلاء في عبادة الله تعالى تأخر في الصلوات المفروضة وقلة الاهتمام بصلوات بصلاة الجماعة يعني اهتمام يعني ضعيف بقضايا عبادة محافظة على قيام الليل لكن إذا كان العالم ذو تعبد فهو يهتم يحافظ على قيام الليل الصلوات الخمس والصف الأول والمسنونات النوافل مندوبات وإلى آخره وأوراد ورد أن يكون الأذكار ورد لسانه لا ينقطع عن الأوراد سبحان الله والحمد لله والأوراد يعني الكثيرة مما يعني لازم حياتنا اليومية لأننا في اليوم والليلة لو لازمنا الأوراد يعني لما كفانا الوقت يعني لقراءة تلك الأوراد يعني تلك الأذكار صباح مساء أذكار صباحية أذكار مسائية أذكار قبل النوم أذكار يعني بعد النوم والأذكار كثيرة في يومنا وقال ابن الوردي كان ينطوي على دين وتعبد وتصون وتصوف وعقل ووقار وجلالة وتواضع حمدت سيرته ورزق القبول من الخاص والعام ومحاسنه كثير قال ابن كثير ونحن من لا يعرف منا ابن كثير عالم من كبار علماء سلفيين شافعيين ابن كثير رحمه الله تعالى صاحب يعني تفسير القرآن العظيم قال في حق بدر الدين ابن الجماعة ولي الحكم
waliyal hukma wal khitabata bil qudsis syarif. Thumma nukila ilal qada fi Misr fil ayyamil ashrafiyah. Thumma waliya qada asyam wa jumi'a lahum al khitabah wa masyikhatus syuyukh wa tadrisul adiliyah. Kullu hadha ma'a ri'asati wa diyanah walahu tasonif fa'iqah nafi'ah. Hadhihi tazkiyatu Ibnu Katsir li Badruddin Ibnu Jama'ah rahimahullahu ta'ala. Wa atharuhu ilmiyah indahu mu'allafat katsirah fi ulumil Qur'an, fi ulumil hadith, ma yablugh akthar min 26 mu'allafan wa nahnu ma indana mu'allafat, yumkin kitab wahid lam naktub yani. Allah musta'an, yani doya'na al-awqat, yani doya'na a'marana fi ma la yanfa. Allah musta'an, ya Rabb. Indahu fi ulumil Qur'an kashful ma'ani an mutasyabihil mathani, ghurratut tibyan liman lam yusammi liman lam yusamma fil Qur'an, ghurarul bayan limubahamatil Qur'an, al-fawaid laihah min suratil Fatihati, ar-rad 'alal musyabbihah, at-tanzih fi ibtali hujjat at-tashbih. Yani kutub yani nafi'ah jiddan fi fanni ilmi al-Qur'an. Wa kutub fi ulumil hadith al-minhal ar-rawi fi mukhtasar ulumil hadith an-nabawi. Lakhasa fihi Ibnu Jama'ah kitab ulumul hadith li Ibnu Salah. Kadzalika indahu fawaid ghazirah fi ahadits barirah wa takhriju ahadits wajiz fil furu'i lil Imam al-Ghazali, wa indahu Nur ar-Rawdi wa huwa mukhtasar kitab Rawd al-Unuf lis-Suhaili, indahu urjuza fi qudati Misr, urjuza fi qudati Dimashq, urjuza fil khulafa, indahu kitab Hujjatus Suluk fi muhadatil muluk. Masyaallah, wa indahu hadzal kitab an-nafis alladhi bi aidina tadhkiratus sami' wal mutakallim fi adabil alim wal muta'allim, yani fihi irsyadat wa tanbihat taujihat li al ulama wa talabatil ilmi. Rahimallahu al-imam Allamah Badruddin Ibnu Jama'ah wa ja'ala jami'a amalihi fi mizan hasanatihi innahu sami'un qaribun mujib. Taib, nabda al-an ila muqaddimati al-musannif rahimahullahu ta'ala Badruddin Ibnu Jama'ah al-Kinani. Wahidah min kunna taqra al-muqaddimah hadhihi. Faniya Aisyah mawjudah anti? غير موجودة. زدني سلسبيلا. حاضرة. تفضلي اقرأي. معذرة يا أستاذ، في أي صفحة؟ في مقدمة المصنف، لا أدري الصفحة التي عندكن كم يعني. مقدمة المصنف بسم الله الرحمن الرحيم به توفيقي الحمد لله البر الرحيم الواسع العليم، من هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البر الرحيم الواسع العليم ذي الفضل العظيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد النبي الكريم المنزل عليه في الذكر الحكيم، وإنك لعلى خلق عظيم، وعلى آله وأصحابه الكرام جواره في دار النعيم.
أما بعد فإن من أهم ما يبادر باللبيب شرخ شبابه ويدئب نفسه في تحصيله واكتسابه حسن الأدب الذي شهد الشرح والعقل بفضله واتفقت الآراء والألسنة على شكر أهله فإن أحق الناس بهذه الخصلة الجميلة وأولاهم بحيازة هذه المرتبة الجليلة أهل العلم الذي حلوا به ذروة المجد والثناء وأحرزوا به قصبات السبق إلى وراثة الأنبياء لعلمهم بمكارم أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم وآدابه وحسن السيرة الأئمة الأطهار من أهل بيته وأصحابه وبما كان عليه أئمة علماء السلف واقتدى واقتدى بهديهم فيه مشايخ الخلف. نعم حسبك جزاك الله خيرا. ابتدأ المصنف رحمه الله تعالى بالبسملة ثم ثنى بالحمدلة ثم ثلث بالصلاة والتسليم على النبي الكريم. وهذه عادات المصنفين يبتدئون كتبهم وتصانيفهم بالبسملة فقالوا بسم الله الرحمن الرحيم. والدليل على ذلك رسائل الرسول عليه الصلاة والسلام للملوك في زمانه حيث ابتدأ رسائله إلى الملوك بالبسملة فقال بسم الله الرحمن الرحيم من محمد بن عبد الله إلى عظيم الروم إلى عظيم فرس إلى عظيم الحبشة وإلى غير ذلك. فكان العلماء يسيرون هذا النهج في تصانيفهم فقالوا بسم الله الرحمن الرحيم ثم ثنى بالحمدلة. قال المؤلفون الحمد لله البر الرحيم الواسع العليم ذي الفضل العظيم. البر صاحب الخلق صاحب البر، هذا هو البر. فهذه المقدمة تشير إلى أن الكتاب سيتكلم في قضايا أخلاقية الأدبية. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد النبي الكريم. الكريم أيضا يعني خلق الكريم إشارة إلى الكلام في الأدب المنزل عليه في الذكر الحكيم وإنك لعلى خلق عظيم. إشارة واضحة مقدمة بينة بأنه سيتكلم في قضايا أخلاقية الأدبية. وعلى آله وأصحابه الكرام جواره في دار النعيم. أما بعد يعني الانتقال الكلام من مقدمة إلى المتن أو إلى الهدف لماذا كتب يعني هذا الكتاب. قال المؤلف رحمه الله تعالى فإن من أهم ما يبادر به اللبيب يعني الذكي. الذكي ماذا سيبدأ؟ ماذا سيبادر؟ إن من أهم ما يبادر به اللبيب شرخ شبابه ويدئب نفسه في تحصيله واكتسابه. في تحصيل يعني حسن الأدب. شرخ شبابه يعني انتهاء وقت الشباب، إنهاء وقت الشباب. ويدئب نفسه يتعب نفسه في تحصيل حسن الأدب واكتسابه الذي شهد الشرع والعقل بفضله. ليس هناك أحد يقول لصاحب الخلق الكريم أنه ليس برجل جيد، ما في.
illa haula sayaquluna hadha rajul tayyib. Fal aqlu wasyar'u kulluhum syahid bifadli husnil adab. Wattafaqatil ara wal alsinatu ala syukri ahlihi. Sahib ini al-fadl al-jawad al-karim man yunkiruhu al-karim alladhi a'ta daiman wa yahtam bil fuqara al-masakin. Man sayaqul anna hadha rajul laysa bikarim. An-nas sayashkurunahu. Wa inna ahaqqan nasi bihadhihi al-khislatil jamilati wa awlahum bihiyazati hadhihi al-martabatil jalilati ahlul ilmi. Idzan ahlul ilmi hum ahaqqun nas bihadhihi al-adab al-jamilah wa awlan nas bi akhdi al-hiyazah yani al-akhd aw nail hadhihi rutbah al-jalilah. Man haula awlahum ahlul ilmi. Limadha? Li'annahum humul ladhina hallu bihi durwata al-majdi was-sana. Idzan ahlul ilmi hum an-nas alladhina qad balaghu rif'ata wa 'uluwil manzilati wal majdi wal karam fi a'la makanah bainan nas. Haula yani ulama wa ahrazu bihi qasabatis sabaq ila wirasatil anbiya hum yani asbaqun nas ilal akhdi mimma tarakahu ar-rasul alaihi salatu wassalam. Ma yumkin lil awam wal juhala an yakunu min asbaqin nas ila tarikatir rasul ila irthi atau ila wirathati ar-rasul alaihi salatu wassalam. La bal al ulama wa talabahum asbaqun nas ila wirasati ar-rasul alaihi salatu wassalam, li anna ar-rasul ma taraka illa hadzal ilm, hadzal din alladhi huwa al-ilmu syar'i. Kadzalika li'ilmihim bimakarimi akhlaqin nabi wa adabihi alaihi salatu wassalam. Idzan al-ulama wa talabatul ilmi hum a'lamun nas bi khuluqir rasul, bi adabiyatir rasul, bi yaumiyatir rasul alaihi salatu wassalam. Hum ahlul ilmi. Wa kadzalika li'ilmihim li husni siratil a'immah al-adhhar min ahli baitihi wa ashabihi wa bima kana alaihi a'immatu ulama as-salaf waqtada bihadihim fihi masyayikhu al-khalaf. Idzan al-khalaf alladzina sayatuna ba'dana hum yaqtaduna bina. Idzan nahnu ma'syar at-talabah ajdarun nas bitahqiq husnil adab. Nahnu ajdar bidzalika. Najwa Alia Fatin. Hadirah Ustaz. Iqra'i. Qala Ibnu Sirin, kanu yata'allamuna al-hadiya kama yata'allamuna al-ilma. تردد هكذا الصوت يعني. Qala Ibnu Sirin, kanu yata'allamuna al-hadiya kama yata'allamuna al-ilma. Wa qala al-Hasan, in kana ar-rajulu la yakhruju fi adabin yaksibuhus sinina thumma sinin. Wa qala Sufyan bin Uyainah, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwal mizanul akbar wa alaihi tu'radul asya ala khuluqihi wa siratihi wa hadihi fama waqaha wal haqqu wa ma khala fa huwal batil. Wa qala Habib bin Syahid libnihi, ya bunayya ishabil fuqaha wal ulama fata'allam minhum wa khudh min adabihim fa inna dzalika ahabba ilayya min katsirin minal hadits. Wa qala ba'dhum libnihi, ya bunayya li an ta'allama baban minal adabi ahabba ilayya min an ta'allama
sab'ina baban minal ilmi. Wa qala Makhlad bin Husain ibnil Mubarak nahnu ila katsirin minal adabi waju minna ila katsirin minal hadithi. Wakila li Syafi'i radhiyallahu anhu kaifa syahwatu kalil adab qala isma' isma'u bil hurufi minhu mimma lam asma'hu fatawaddu dha'i anna laha asma'an tata na'am bihi kila wa kaifa talabu kalahu qala talabul mar'ati al mudillati waladaha walaysa wairuhu walamma balagat طيب rutatul حسبك إلى هنا بارك الله فيك جزاك الله خيرا. قال ابن سيرين هنا سرد المؤلف رحمه الله تعالى في مقدمته عدة أقوال أهل العلم في أهمية العلم لا في أهمية الأدب وتخلق بحسن الأخلاق. عدة أقوال من السلف. الأول قول من؟ ابن سيرين محمد بن سيرين وهو من كبار تابعين، يعني معناه أن أباه صحابي جليل. القرن الذي قبله يعني قرن الصحابة، إذن ابن سيرين أدرك الصحابة. ماذا قال؟ كانوا يتعلمون الهدي كما يتعلمون العلم. من كانوا هنا؟ الصحابة. كانوا هنا الصحابة. إذا ما دام الصحابة كانوا يتعلمون الآداب الأخلاق، كذلك يجدر بنا بأن نهتم بقضايا خلقية آدابية، كيف نتأدب مع العلماء، كيف نتأدب مع الأساتذة، كيف نتأدب مع من أخذنا منه العلم، مع من جلسنا في مجلسه. لابد أن نتعرف على تلك الآداب، لأننا نريد أن نقتدي بسلفنا الصالح وهم الصحابة الكرام. ثانيا قول الحسن، والمراد بالحسن هنا إذا أطلق فهو حسن البصري، هو أيضا من كبار تابعين. ماذا قال الحسن؟ إن كان الرجل لا يخرج في أدب نفسه سنتين ثم سنتين. معنى الكلام الرجل في ذلك الزمان يخرج لأجل تعلم الآداب، أما اليوم الرجل يخرج من بيته يذهب إلى المعهد، يأخذون حفظ القرآن، يأخذون أجرمية، يأخذون تعلم خط، يأخذون تعلم كذا وكذا، وينسون تعلم الآداب. فهذه بلايا ومصائب يعني كبيرة نزلت على هذه الأمة لما كان الناس لا يهتمون بقضايا أدبية. وأنا رأيت في كنا أنتن ما شاء الله يعني آداب يعني جميلة، وأرجو ألا أخطئ في ظني مع كنا البنات الكريمة. إذن هؤلاء السلف كانوا يخرجون لأجل تعلم الآداب قبل العلم سنتين ثم سنتين، يذهبون لأجل الأدب. انظر كيف كان حرصهم على الآداب. لماذا؟ لأن العلماء وطلبة العلم هم أحوج الناس إلى الآداب من غيرهم، كما سبق ذكره في المقدمة آنفا كيف أهمية الآداب يعني. أما نحن الآن نخرج لمدة 3 سنوات في هذا المعهد، ثم ننتقل هناك وهناك لأجل تعلم العلوم ونحصل على الأساسيات، لا لنتحصل على الآداب. غالبا يعني لم يكن يعني كذلك. قال سفيان بن عيينة
Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwal mizanul akbar wa alaihi tu'radul asya' ala khuluqihi wa siratihi wa hadiyihi. Idan al-mizan fil hadi wal ilmi was sirati wal khuluq kulluha man ar-rasul alaihi salatu wassalam fama wafaqaha fahuwal haq. Fahadhihi al-akhlaq idza wafaqat ma alaihi ar-rasul alaihi salatu wassalam fahadhihi al-akhlaq yani haqqun wa ma khalafaha fahuwal batil. Yani hadzal khuluq idza khalafa amr ar-rasul fahadha batil. Ka'adati ba'dal ka'adat ba'dil mutasawwifin yuqabbiluna al-aidi yuqabbiluna arjul idza qabalu asy-syuyukh. Hadhil 'adah hadzal adab laisa min adabi rasul alaihi salatu wassalam. Fala yajuzu al-muhafadhah alaihi li'annahu batil wa khalafa amra ar-rasul alaihi salatu wassalam. Wa yumkin antunna tarji'na ila rududi fi Instagram li Ajir Ubaidillah indahu syubhat haula takbil yad wa takbil rijli ar-rasul alaihi salatu wassalam. Bayantu khata'ihi fi istitrat yani hadhil mas'alah wa kaifa talbisuhu linnas yani. Yumkin tarji'na ila raddi fi Instagram li Ajir Ubaidillah li annahu ja'a bi syubhat labbas 'ala nas yani wa adalla nas katsiran. Idan mizanu al-adab huwa madza ar-rasul alaihi salatu wassalam labud an nandur fi hadhihi al-adabiyat ila muwafaqati amri rasul alaihi salatu wassalam aw la yuwafiquhu. Idza lam yuwafiq yani amr rasul yani la na'tabir anna hadha min jumlati al-akhlaq. Wa qala Habib bin Syahid li ibnihi ya bunayya ishabil fuqaha wal ulama wa ta'allam minhum wa khudh min adabihim fa inna dhalika ahabbu ilayya min katsir min al-hadith. Hadha qawlu Habib bin Syahid li ibnihi yani ijlis ma'al ulama wal fuqaha madza sataf'al idza jalasta haula idza dhahabta ila haula ta'allam minhum khudh min adabihim. Undur wasiyatul aba li auladihim fi dhalikal yawm al-wasiyah bi akhdil adab min haula'i al-kibar wa jahabidah wal ulama wal fuqaha wal muhaddithin fa inna dhalika ahabbu ilayya min katsir min al-hadith. Wa qala ba'duhum li ibnihi aidan ya bunayya li an tata'alam baban min al-adab ahabbu ilayya min an tata'alam 70 baban min abwabil ilmi. Idzan kan haula al-mutaqaddimun kanu yahtammuna bi al-adab akthar min ihtimamihim bi abwabil ilmi. Abwabul ilmi muhim, lakin adab subhanallah adab. Nahnu bihajatin ila adab yani. Ba'dun nas la yasbiruna ala tullabil ilm. Ba'du tullab la yasbiruna ala al-asatidah. Hal hadha min al-adab? La, laysa min al-adab. Talib atau talibah namat fil fasl. Hal hadha adab? Laysa adab. Li ajli su'i hadal adab hurrimu minal fadail wa uluwi rutbati wal manzilati. Hurrimu. Allah musta'an yani nahtaj ila ihtiram dawil fadli was syaraf wal ilmi. Wa hadhihi kulluha adab. Walidhalika kana salaf yani yahtammuna bi adabi abnaihi wa auladihi fi masirati ta'allumihim wa akhdihim lil ilmi min al-ulama. Kana hakadha ihtimamuhum. Wa qala Makhlad bin Husain li Abdullah bin Mubarak
nahnu yani Abdullah bin Mubarak yani min talabati Makhlad bin Husain. فمخلد بن حسين قال لأحد يعني تلاميذته نحن إلى كثير من الأدب أحوج منا إلى كثير من الحديث يعني حاجتنا إلى الأدب أكثر من حاجتنا إلى أخذ الأحاديث من الرسول عليه الصلاة والسلام لأننا لا يمكن أن نأخذ ونستفيد من تلك الأحاديث إذا لم نتأدب فهذا العلم ينال بالأدب هذا الدين يؤخذ بالأدب الذي لا يتأدب ولا يدري كيف يتأدب لن يكون مباركا في علمه وفيما أخذه. وقيل للشافعي رحمه الله تعالى كيف شهوتك للأدب الشهوة مثل شهوتي أنا للطعام شهوتي أنا للنزهة والسياحة شهوتي أنا تجاه طعام لذيذ كذلك شهوتكن تجاه shopping يعني في مول مثلا هذه شهوة يعني قوة الإرادة. فسئل الإمام الشافعي رحمه الله تعالى شهوتك للأدب كيف يعني قال أسمع بالحرف الواحد مما لم أسمعه فتود أعضائي يعني أنا أحب أن يكون أعضاء جسمي هذا كله لها سمع ليس هنا فقط السمع يعني اليد يسمع الرجل تسمع الرأس تسمع والركبة تسمع كل شيء تسمع لهذا الحرف الذي ما كنت أسمعه فتتنعم به هذه الأعضاء كلها تتنعم بسماع هذا الحرف الواحد مما لم أسمعه من الأدب. قيل وكيف طلبك له يعني كيف تطلب الأدب الطلب ليس طلب العلم فقط بل هناك طلب الأدب كيف طلبك للأدب قال الإمام الشافعي قولا يعني بالغا كبيرا عظيما ماذا قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى طلبي أنا للأدب كطلب المرأة المذلة ولدها فقدت ولدها ذهب أين هي ما تدري فبحثت هي عن ولدها وهذه المرأة ما عندها من الولد إلا هذا وكيف كان يعني مشاعرها وكيف حيرتها مذهلة وتخاف وتحزن هكذا كان شوق الإمام الشافعي رحمه الله تعالى في طلب الأدب محب للأدب. طيب نزوى بل عفيف بل من هذا بل عفيف نعم موجودة أنت تستأذن لها ممس إلى ساعة كم ندرس من رئيسة الفصل هنا ما في رئيسة الفصل هنا فصلا يا أستاذ. نعم لكل فصل رئيس رئيسة نعم. أنا الفصل الجيم يا أستاذ. فاتحة فصل جيم نعم أستاذ. ومن أيضا فصل عائشة آخر أستاذ. من عائشة أستاذ عبد رئيسة الرحمن فصل. نعم أستاذ. عائشة عبد الرحمن رئيسة فصل باء.
Nah, milas ahkam nadrus. ما في خبر. نعم. 25 Ustaz. 25. طيب إلى 25. عملية فطريانة فاضلة أنت موجودة؟ موجود أستاذ. تفضلي. ولما بلغت رتبة الأدب هذه مزية، وكانت مدارك مفصلاته خفية، دعاني ما رأيت من احتياج الطالبة إليه وعسر تكرار توقيفهم عليه، إما توقفهم. توقيفهم عليه توقفهم. توقفهم عليه إما لحياء فيمنعهم لحياء فيمنعهم الحضور، أو لجفاء فيورثهم النفور. إلى جمع هذا المختصر مذكرا للعالم ما جعل إليه، وننبها للطالب على ما يتعين عليه وما يشتركان فيه من الأدب، وما ينبغي سلوكه في مصاحبة الكتب. ثم أدب من يسكن المدرس منتهيا أو طالبا، لأنها مساكن طلبة العلم في هذه الأزمنة غالبا. وجمعت ذلك مما اتفق جمعت مؤلف يعني جمع. وجمعت ذلك مما اتفق في المسموعات أو سمعته من المشايخ السادات، أو مررت به في مطالعات، أو استفادته في مذاكراتي، وذكرته محذوف الأسانيد وأدلة كي لن يطول على مطالئه أو يمله. وقد جمعت فيه بحمد الله جمعت وقد جمعت فيه بحمد الله تعالى من تفاريق آداب هذه أبواب ما لم أره مجموعا في كتاب، وقدمت على ذلك بابا مختصرا في فضل العلم والعلماء على وجه التبرك واقتداء، وقد رتبه على 5 أبواب تحيط بمقصود الكتاب. الباب الأول في فضل العلم وأهله وشرف العالم ونبله. الباب الثاني في آداب العالم في نفسه ومع طلبته ودرسه. الباب الثالث في أدب متعلم في نفسه ومع شيخه ورفقته ودرسه. الباب الرابع في مصاحبة الكتب وما يتعلق بها من الأدب. الباب الخامس في أدب سكن مدارس وما يتعلق به من النفائس. وقد سميته في أدب العالم والمتعلم، والله تعالى يوفقنا للعلم والعمل.
ويبلغنا من رضوانه نهاية الأمل. نعم جزاك الله خيرا. ولما بلغت رتبة الأدب هذه المزية، أين رتبة الأدب؟ يعني في كلام يعني هؤلاء السادات المتقدمين، ابن سيرين قال كذا، الحسن البصري قال هكذا، سفيان عيينة قوله هكذا، وبعدهم يوصون الأبناء بأن يجالسوا الفقهاء والعلماء ويأخذوا من آدابهم. وقول الشافعي شهوته في طلب الأدب مثل المرأة المضلة ولدها بحيرات وفزع وخوف وحزن وغير ذلك مما دل على علو رتبة الأدب. فلما بلغت رتبة الأدب هذه المزية وكانت مدارك مفضلاته خفية، دعاني ما رأيت من احتياج الطلبة إليه. يعني أنا رأيت أن الطلاب يحتاجون إلى الأدب وعسر تكرار توقفهم عليه. نعم، الطلاب يصعب عليهم أن يتوقفوا على جملة من الآداب، لأن الطلاب وليس كلهم يجالسون العلماء والمشايخ. وإذا كان الطلاب لا يجالسوا المشايخ كيف يأخذون منهم الأدب؟ صعب. ومواقف أدبية نادرة أحيانا الشيخ وجد من لم يتأدب معه كيف تلطف معه وكيف واجهه، أحيانا مع هذا تلطف أحيانا مع هذا شدت، وعدة مواقف. والطالب يحتاج إلى رؤية المواقف هذه، مواقف أدبية. إذن لما كان معرفة مواقف أدبية عسيرة وصعبة، إما لحياء طلاب فلا يحضرون مجالس الشيوخ، أو لجفاء يورثهم نفور. هؤلاء لا يحبون هذا الأستاذ، لا يحبون هذا الشيخ لوجود الجفاء في قلوبهم، فلا يذهبون ولا يعرفون مواقف أدبية. فهذا الذي سببني أن أجمع هذا المختصر. أريد أن أخبرهم أن الآداب في السكن كذا، والآداب مع الطلاب هكذا، والآداب مع الشيخ هكذا، وكيف تقرأ وكيف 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 إلى آخره، مذكرا للعالم ما جعل إليه، ومنبها للطالب على ما يتعين عليه، ما واجبات المتعلمين، ما واجبات طلبة العلم تجاه علمه، تجاه طلبه للعلم، كيف يتأدب. لابد أن يعرفوا هذا، كيف يتأدبون. وطبعا أنتن ممنوع ممنوعات من حضور مجالس الشيوخ لوجود الحجاب بينكن وبين الأساتذة والمشايخ، فلا يمكن أن تعرفنا المواقف أدبية من هؤلاء، إلا القصة فقط يمكن تسمعنا القصة يعني. أما دون ذلك لا يمكن أن تعرفنا مباشرة لوجود الحجاب بينكن وبين هؤلاء الأساتذة. والمفروض يعني أنا طيلة جلوسي في المدينة عشرة يعني أعوام أن أجالس أهل العلم فأعرف كيف مواقفهم، ولا أعلو في مجالسة هؤلاء. لكن مع الأسف الشديد لم نجالس هؤلاء كثيرا. هذا الذي ما أنا أندم يعني في حياتي. وهذا يعني تماما مثل الذي أخبر به بدر الدين ابن جماعة لماذا ألف وكتب وصنف هذا الكتاب. هذا هو السبب، هذا هو السبب.
munabbihan li talib ala ma yata'ayyan alaihi wa ma yashtarikani fihi minal adab. Na'am, asy-syaikhu wa at-tullab mushtarikuna fil adab. La ahad minhuma yastaghniyani minal adab, bal al-jami' yahtajuna ila al-adab. Ma yanbaghi sulukuhu fi musahabatil kutub, kaifa na'ishu ma'al kutub hadhihi, fihi adab ma'al kutub. Thumma adab man sakana al-madaris. Idza sakanna fi dakhil madrasah kaifa nata'addab annaka al-ustad wa haula kat-tullab, kaif yata'addabun. Hadha aidan labud an ya'rifu muntahiyan aw taliban. Muntahiyan huna al-masyayikh al-asatidah, taliban yani tullabul ilm, kaifa yata'addabuna fi sakan madaris, li'annaha masakinu talabatil ilmi fi hadhihi al-azminati ghaliban. Wa jama'tu dhalika mimma ittafaqa fil masmu'at aw sami'tuhu min masyayikh as-sadat. Idzan yani Badruddin Ibnu Jama'ah aidan yasma' min as-sadat al-masyayikh thumma naqala mimma sami'ahu fi hadzal kitab, lianna Badruddin la yumkin an ya'rif jami' al-mawaqif yani al-adabiyyah ma'a al-ulama, ma yumkin. Amma idraku al-ba'di yumkin, amma idrak jami' al-mawaqif hadha usrun sa'bun. Alladhi jama'ahu Badruddin huwa mimma ittafaqa ar-riwayat wa mimma yusma' min al-masyayikh was-sadat anna al-adab kada wa kada wa kada. Amartu fihi fil mutala'at yaqra kitab kada wajad anna hadha min al-adab aidan fa naqalahu fi hadha al-kitab aidan. Aw istafattuhu min al-mudzakirat aw dzakartuhu mahdufa aidan wa dzakartu aidan min manhajihi fi hadha al-kitab. Dzakartuhu mahdufal asanid wal adillah. Dzakartuhu mahdufal asanid wal adillah kay la yatula ala mutali'ihi aw yamallahu. Idan fi hadzal kitab lan najid yani al-asanid maktuba fi hadzal kitab. Ma fi ayyi riwayah fi ayyi qaul min qawli الرسول عليه الصلاة والسلام أو قول أهل العلم لا نجد هناك يعني أي رواية أو أي إسناد يعني يرفق في هذا الكتاب. لماذا؟ هذا الذي قاله كي لا يطول على ini jalan-jalan jemput adik sini masuk. طيب كي لا يطول على مطالعه أو يمله. وقد جمعت فيه بحمد الله تعالى من تفاريق آداب هذه الأبواب ما لم أره مجموعا في كتاب. إذن أيضا بدر ابن جماعة جمع من كتاب كذا وكذا وكذا من جملة الآداب المتفرقة مما لم يذكر في كتاب يجمع في هذا الكتاب أيضا. إذن هذا الكتاب يعني عزيز يعني. ماذا تقولين يا طيب يعني لأننا نبدأ في الساعة يعني 15:30 إذا ننتهي في 17:10. طيب أبشري جزاك الله خير. إذا يعني هذه القراءة التي قرأتها عملية في تريانا يعني
يكون آخر درس يعني في هذا اللقاء بإذن الله تعالى. وقضية تحضير يعني المشاركين، أرجو لرئيسة الفصل تراسلني على الخاص أسماء الغائبات يعني فقط يعني. وسأطالب يعني في كل درس تلخيص يعني الدرس يعني إن شاء الله. فبعد الدرس يعني تلخصنا في الورقة، تكتبين هذا الدرس، وخاصة في معاني ماذا؟ في معاني الكلام الغامضة، خاصة ما معنى هذا وهذا وهذا مما شرحت في هذا الدرس من الفوائد. أيضا تكتبنا ثم تراسلنا إلي على الخاص. والتلخيص في كل لقاء يعني يأخذ درجة واحدة، إذا كان عندنا لقاء يعني 15 لقاء، فمن يعني جمع 15 يعني تلخيصا فإنه قد أخذ درجة كاملة، 15 درجة. ودرجة في اختبار نصفي أو في أعمال سنة فقط يعني 25، ليس بكثير. ودرجة في اختبار نهائي 50. إذا تلخيصات هذه مهمة جدا لجميع طلاب في هذا المستوى ممن درسوا معي، لأن تدريسي عبر أونلاين وهذا ضعيف، ليس كتدريس الحضوري. فرجاء يعني التلخيص، وأنا سأنظر في التلخيص هل وفى وكتب يعني جميلا أو لا، يعني هذا على حسب سننظر في التلخيصات هذه. طيب، واصل. وقدمت على ذلك بابا مختصرا في فضل العلم والعلماء على وجه التبرك والاقتداء، وقد رتبته على 5 أبواب تحيط بمقصود الكتاب. الباب الأول في فضل العلم وأهله وشرف العالم ونبله. نعم، هذا في الباب الأول لأجل تحميس الناس على طلب العلم الشرعي، لأن هذا العلم له فضل والشرف، ليس كبقية العلوم. بقية العلوم علوم متعلقة بالدنيا، أما هذا العلم علم يوصلنا إلى النجاة في الدنيا والآخرة. فكان جدير بمن أراد أن يتعلم أن يعرف فضل العلم والعلماء وكيف مكانتهم ومنزلتهم عند الله عز وجل قبل الناس. الباب الثاني في آداب العالم في نفسه. إذن العالم أيضا لابد أن يتأدب في نفسه ومع طلبته ودرسه. Kenapa Maria? Mau ikut jalan-jalan apa itu? Ya, masuk kalau gitu. Kasih tahu. Bab as-salis fi adabil muta'allim fi nafsihi wa ma'a syuyukhihi wa rufqatihi wa darsihi. Idzan al-muta'allim ana wa antuna nahnu kulluna tulabul ilm. Kaifa ata'addab ma'a syekh, ma'a zumala wa ma'a durus wa ma'a nafs. Ma'a nafs yani al-muhafadha ala salawat al-khams, al-muhafadha ala al-qiyam al-layl, al-muhafadha ala an-nadhafah, al-muhafadha ala kada kada wa kada. Hada yani fi al-adab ma'a nafs. مع الشيخ مع رفقه زملاء مع الدرس في آداب. كذلك الآداب في مصاحبة الكتب، هذا في الباب الرابع ما يتعلق بها من الآداب. كذلك الباب الخامس في آداب السكنى في المدارس ما يتعلق به من النفائس. إذن هذه الأبواب الخمسة مهمة جدا جدا. وإذا أخذنا 3 أبواب قد أخذنا أشياء كثيرة جدا نافعة مفيدة لمسير حياتنا العلمية تعلمية بإذن الله تعالى. وسميت هذا الكتاب تذكرة السامع والمتكلم في آداب عالم والمتعلم. هذا اسم الكتاب، والله تعالى
yuwaffiquna lil ilmi wal amal wa yuballighna min ridwanihi nihayatal amal. Barakallahu fikunna wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Arju yani al-musajjilah li hada dars tursilni tasjil video ila ya khas yani ila telegram inti. Barakallahu fikunna wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan. Baraka fiik. Barakallahu Barakallahu fiik.